ونعمل بقى احنا عماره. شلته هي عباره عن شلته مش شلته مثلا والحاف وبطانيه محطوطين فوق بعض. طيب حلو ايه؟ الرماد بتاعي. امراه شغاله؟ وانت كمان انتوا خايفين ليه؟ مش عارف، حاسس هيحصل مصيبه. انت بقى اجمد مروحه بتاع عمرو، اطلع فوق كده يعني، خليها كده. انت ممكن نجيب المروحه اللي بتقف. انا مش بضحك عليك. طب معلش مش بضحك عليك، بس انا مش بضحك عليك. مكسر. انا واقف بالعافيه. هي فين؟ عند فتش العلبه. الحمام اللي جوه قدام المطبخ. جبت الحمام اللي اوكي. هيك هو فاهم كم جبت. طيب اكسر. لما يقع. هيقع كفين ولا نجيب حبيب؟ هو لا هو هيكفي لانك حتى بس. مش معايا؟ لا. ياي واحد لا انت مش شغال، انت حرامي. سبحان الله شغال اهو. ايه ده؟ شغال وهو شايفها يعني. ده بجد. وابو العيله برضه اهو. ايه جايب دي؟ جايب دي عبد الله؟ طبعا انت بتغاظ بقى. يا اللي ضميرك وقع في بيرك. عمرو بذمتك اه بعدين بعدين اه ايوه اه اه خليهم هناك اه بالظبط. هو عمرو انت ما بتعرفش تشوي، كل اللي انت بتعرفش تشوي هتيجي المهم. طب ده يا جماعه كده عشان ايه؟ انا ما بحبش طماطم، انا ما بحبهاش اصلا.